عليكم ورحمة الله أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. فيديو جديد وطريقة لعمل رقم أمريكي عن طريق عملاق التطبيقات تكست ناو بطريقة مضمونة 100%. شرح مو مضروب على اليوتيوب نهائيا نهائيا. بتحدى شخص شرح هذا الشرح من قبل. تمام. VPN راح نشرح عنه يعمل بطريقة صحيحة 100%، وراح تاخذ رقمين إن شاء الله بالفيديو هذا. رقمين لك صديقي. لا تحط لايك لحتى يسجل معك التطبيق نظامي 100%. تمام صديقي؟ تمام. الله يبارك فيكم. أنا ما راح أقدم الفيديو، امشي معي خطوة بخطوة. تمام. بالبداية أتمنى منكم دعم القناة. طبعا إذا نجحت معكم الطريقة اعملوا لايك للفيديو وتعليق. امشوا معي خطوة بخطوة أصدقائي، ولكن قبل كل شيء هاي مجموعتي على الواتساب، عفوا على التليجرام، بنوزع عليها أرقام مثل ما تلاحظوا كله بالدليل. رابطه راح يكون اسفل صندوق الوصف. بالبدايه كيف فينا نسجل على تطبيق تكست ناو وتنجح معنا الطريقه 100%؟ في البدايه يا صديقي نحن راح ناخذ رقم من دوله كندا. اول شيء راح نروح لضبط الجهاز، اعدادات الجهاز. تمام. ندخل للاعدادات وندخل يا صديقي للاعدادات الاضافيه. بعدين نجي على التاريخ والوقت، بعدين على ضبط المنطقه الزمنيه تلقائيا نطفي عليها ونختار آه، دولة كندا. تمام. دولة كندا بهالشكل، نكتب كندا، كندا بهالشكل، ونختار ولاية تورنتو. تمام. بعد اختيار دولة تورنتو خلص نحن هون عيرنا الساعة، صارت الساعة مختلفة عن توقيتك الحالي، يعني انت صرت في دولة كندا. تمام صديقي؟ تمام أصدقائي. نحن بعد ما ضبطنا الساعة بتوقيت كندا، تمام، كل ما علينا صديقي نروح لتطبيق VPN. راح ندخل لهذا التطبيق. تمام. تغيير الموقع. طبعا نحن عندنا هذا البروكسي. تمام. انا راح اترك لكم اياه اسفل صندوق الوصف. راح نكتب هون البورد 63864. حلو. وراح نمسح البورد بهالشكل، بهالشكل، ونعطي على كلمة تشغيل فقط صديقي، ونعطي على حسنا. عملنا تشغيل وحسنا، ننتظر لحتى ما يتصل معنا VPN نظامي ان شاء الله. نعطي تشغيل ستارت. تمام. ننتظر شوي لحتى ياخذ التطبيق ويشتغل معنا. ننتظر شوي. تمام أصدقائي، لحظة أمسح بيانات التطبيق. تمام أصدقائي، بهالشكل اشتغل معنا، مسحت بيانات التطبيق، وهلأ اشتغل معنا التطبيق نظام 100%. مثل ما تلاحظوا نفس البورد نفس الهوست كله كامل نظامي 100%. هلأ أخذ معنا التطبيق واشتغل معنا نظامي. أصدقائي هلأ راح نروح لتطبيق البريدات المؤقتة. ناخذ بريد مؤقت مثل ما تلاحظوا، ناخذ بريد مؤقت، نعطي على تغيير أو نعمل نسخ للبريد. نحن إذا بدك تعمل أنت مرة ثانية رقم، تمام، راح تيجي تعمل على كلمة تغيير، يطلع لك بريد إلكتروني، عفوا يطلع لك إعلان شاهد فيديو، تشاهد فيديو، بعدين بيعطيك بريد مؤقت مختلف. هلا ندخل لتطبيق التكست ناو صديقي، ونعطي على الساين اب بهالشكل. اذا طلعت لك هون اشاره الكره الارضيه معناته التطبيق عم يشتغل بشكل صحيح. نعطي على ثالث خيار بهالشكل، وهلا نعطي على النسخ البريد الالكتروني هون بهالشكل، ونكتب هون اي كلمة سر، ولكن يكون احرف، فيه حرف كبير ويكون فيه شباك بهالشكل دوت صفر مثلا، ونحدد على الخيار هذا ونعطي تسجيل. بسم الله، وراح يسجل معنا التطبيق ان شاء الله 100%. وهيك يكون سجلنا بالتطبيق نظامي 100% بعد ما اتممنا ضبط اعداداتنا بالشكل الصحيح بضبط ساعتنا، وهيك سجل معنا التطبيق 100% يا صديقي. وحصلنا على رقم بدك تقول يعني خلص. هلا نعطي خيارات، وهون نختار الكود 236، هذا الكود شغال، و604 هذا شغال. طبعا انا راح اختار 236 وراح اعطي على التالي. راح يعطيني عدة ارقام. مثل ما تلاحظوا التطبيق شغال 100%، ورجع التطبيق عملاق التطبيقات لعمل ارقام امريكية بشكل مجاني. هلا راح نختار نحن هذا الرقم لا على التعيين، ونعطي على التالي بهالشكل التالي. طبعا انا بس مشان الشرح، بس انا سجل معي نظامي. وهلا هون طالب مني اذونات للتطبيق، راح نعطي اذونات التطبيق بهالشكل. نجي على الاجهزة المجاورة، نعطي سماح، نختار كل شيء، كل شيء يعطيه سماح. هو تطبيق مرخص من جوجل بلاي، ما في مشكلة، يعني تطبيق
موثوق إن شاء الله. هلا نعمل نسخ للرقم ونروح للواتساب ونطلب الكود، نعطي اللغة العربية موافقة الموافقة والمتابعة، نمسح هيك بهالشكل ونعطي زائد 1. طبعا أنا جهازي ما ينسخ فيه مشكلة. 236 752 ضل آخر رقمين 83. نعطي على التالي بسم الله وننتظر شوي، نعطي على كلمة نعم. لازم يعد معنا عدة واحدة فقط. طبعا أعطاني لمدة ساعة، للأسف بسبب ضعف الإنترنت عندي. هو راح يعد عندك عداد دقيقة واحدة، راح يصلك الكود نظامي 100%. طبعا تلاحظ صديقي المشاهد انه النسخة 24.33.1.0 مثل ما تلاحظوا آخر نسخة من المتجر جوجل. تمام. نحن هلا راح نروح السيتنج مشان ناخذ رقم تاني. طبعا أول رقم، هلا هذا الرقم صديقي لا تفكر انه الرقم خلص يعني انه محروق وما عاد يجي الكود عليه. تنتظر ساعة صديقي، بس تخلص الساعة ترجع مرة تانية تعطي على ارسل رسالة مجددا، مو اتصل بي. ركز معي، مو اتصل بي، ارسل رسالة مجددا. راح يرسل لك رسالة على التطبيق وراح يعطيك كود التفعيل. نحن مشان نشرح لكم شرح ونفعل لكم الرقم ونفرجيكم انه التطبيق يرسل كود التفعيل، نعطي على سيتنج بهالشكل وعلى اكونت طبعا، ونعطي على الرقم هذا هو. تمام. ونعطي على كلمة على 3 نقاط بهالشكل، ونعطي على جيت ناو فون نمبر، اعطيني رقم جديد تاني غير رقمي هذاك. نعطي هيك بهالشكل. طبعا نختار 236 او نختار هالمرة 604 بهالشكل وعلى التالي. وهلا نختار، هو لحاله تلقائيا اعطاني 236 ونعطي على التالي بهالشكل ونرجع لورا، ساوي نسخ بهالشكل. طبعا نشوف اذا ينسخ حظنا ولا لا. ما نسخ. 236 800 7238. التالي ننتظر. نعم جاري إرسال. طبعا أصدقائي ننتظر لحتى يعطينا جاري. طبعا طلب منا ساعة. هون للأسف بسبب ضعف الإنترنت ظهرت لنا هاي الرسالة إنه بساعة واحدة ليصلك الكود. أصدقائي إيش الحل لما تظهر لنا ساعة واحدة أو خلاف الأمر هذا؟ الحل بسيط جدا، إنه يكون عندك الإنترنت سريع فقط لا غير، وأي شيء غير الكلام هذا يكون مو مزبوط. يكون الإنترنت عندك سريع، بيهد عندك دقيقة، تأكد لازم يعني عندك دقيقة ونص تقريبا، ويصلك الكود 100% على التطبيق 100% بطريقة مجربة. واليوم راح نوزع أرقام على مجموعتنا على التليجرام. كل ما عليك فقط صديقي ما تفكر انه الرقم انحرق، لا، تستنى ساعة وبعدين راح يطلب منك انه ترسل رسالة، تحط ارسال رسالة مجددا وراح يصلك الكود. لهون يكون انتهى الفيديو اصدقائي. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله.